مرحبا بكم أعزائي المتابعين في درس جديد من دروس تعلم اللغة الإنجليزية لمنهج مادة اللغة الإنجليزية للصف الخامس الابتدائي في العراق. درسنا اليوم هو Unit 2 Lesson 1 الفصل الثاني الدرس الأول. نتمنى أن تضغطوا على زر الاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم جديدنا. درسنا اليوم هو About Time عن الوقت. Look, listen and say. انظر واستمع وردد. لنستمع إلى المقطع الصوتي معا. Unit 2 Track 16 Unit 2 Lesson 1 Look, listen and say. 1. What time is it? 1. أولا What time is it? ما هو الوقت؟ It's 3 o'clock. It's 3 o'clock. إنها الثالثة. عندما نضع رقما ونضع بعدها كلمة o'clock أي إنها الساعة ضبط، أي الثالثة ضبط، الرابعة بالضبط، الخامسة بالضبط، أي بدون دقائق إضافية. فعندما نرى الساعة والوقت هو عدد صحيح وبجانبه صفرين، وهذا بالنسبة للساعة الإلكترونية، فيكون الإجابة هو وضع الرقم وبجانبها o'clock. فهنا 3 o'clock إنها الثالثة. 2. ثانيا What time is it? What time is it? ما هو الوقت؟ It's 9:30. It's 9:30. التاسعة والنصف. 9:30. 3. ثالثا What time is it? كم الساعة أو ما هو الوقت؟ It's 11:15. It's 11:15. إنها 11:15 دقيقة أو 11:15. What time is it? 4. What time is it? It's 7:45. It's 7:45. إنها 7:45 دقيقة. إنها 7:45 دقيقة. أو نستطيع أن نقول بالعربية 8:45. 5. What time is it? It's 12 o'clock. هنا number 5 خامسا What time is it? كم هي الساعة أو كم هو الوقت؟ It's 12 o'clock. نلاحظ هنا أنها الساعة 12 تماما. 12:00. 6. 6 سادسا What time is it? كم الوقت؟ What time is it? It's 1:15. It's 1:15. إنها 1:15 دقيقة. 7. What سابعا time is it? كم هو الوقت؟ It's 2:45. إنها 2:45 دقيقة. 8. ثامنا What time is it? كم هو الوقت؟ It's 8:30. إنها 8:30. 8:30. نلاحظ هنا أننا سنتعلم 3 أشكال أو 4 أشكال من الوقت، وهي الساعة بالضبط تماما، مثلا 3 o'clock 12 o'clock 2 o'clock. النوع الثاني ونصف، مثلا 9:30 أي 9:30. 4:30 4:30. وربع، مثلا 11:15 12:15 1:15 أي وربع. والنوع الرابع وهو مثلا 7:45 أي 45 دقيقة أو 8:45. فمثلا إذا أردنا أن نقول أن الساعة 5:45 دقيقة، فكيف ننطقها بالإنجليزية؟ 5:45. 5:45 دقيقة 5:45. وهذا سيكون التدريب لتعلم الوقت بهذه المواقيت المحددة في هذه الحالة. write the time. اكتب الوقت. هنا ستكون عبارة عن
لتمرين في الوقت بالكلمات، وفي الفراغ سنضع الوقت بالأرقام. المثال الأول It's 7:45. إنها 7:45 دقيقة. 7 نضع رقم 7. 45 نضع رقم 4. 45. المثال الثاني لقد وضعت الحلول مسبقا وذلك لاختصار الوقت. It's 2:45. نضع 2 ثم نضع نقطة أو نقطتين. هي في الساعات الديجيتال كما رأينا في الصور دائما تكون نقطتين فوق بعض، لكن هنا نقطة واحدة في الحلول وليس هنالك فرق. في الحالتين الإجابة صحيحة. 2 It's 2:45. إنها 2:45 دقيقة. 2 ثم نضع نقطتين ونكتب الرقم 45. 3 It's 1:15. 1:15. It's 3 o'clock. أي إنها 3 بالضبط. 3:00. 5 It's 12 o'clock. هذا هو الحل. 6 It's 9:30. هذا هو الحل. It's 8:30. It's 11:15. ويرجى من الأستاذ أو الأم أن تدرب الطفل على العديد من هذه الجمل ليكون أسهل عليه كتابة الرقم أو كتابة الكلمة. نأتي إلى الصفحة التي تليها وهي الصفحة 23. Ask your partner and write the answers in the table. اسأل شريكك واكتب الإجابات في الجدول. What time do you get up? بأي وقت تنهض أو تستيقظ صباحا. What time do you go to school? بأي وقت تذهب إلى المدرسة. What time do you finish school? بأي وقت تنتهي من المدرسة. What time do you have lunch? بأي وقت تتناول الغداء. What time do you go to bed? بأي وقت تذهب إلى الفراش. هنا الصور لهذه المعلومات، وهنا مثلا يوسف، وهذه الأوقات التي يستيقظ بها ويذهب بها إلى المدرسة ويعود بها إلى المنزل وهكذا. هنا وضعت مثالا واحدا وأنتم ستكملون الأمثلة. مثلا وضعت اسم أحمد. أحمد يستيقظ عند 6:15. 6:15. يذهب إلى المدرسة عند 7:30. 7:30. يعود إلى المنزل عند الساعة 11. 11 o'clock. يتناول الغداء في الساعة 12:45. 12:45. يذهب إلى الفراش عند 9. 9 o'clock. يرجى ملء هذا الجدول للتعود على كتابة الأوقات كشكل أرقام. نذهب إلى الصفحة التي تليها. Unit 2 Lesson 2 الفصل الثاني الدرس الثاني. Look, read and underline the verbs listen and say. انظر واقرأ وضع خط تحت الأفعال. استمع وقل. لنستمع معا. Unit 2, Lesson 2. Listen and say. Then listen again and read. Listen and say. استمع وقل. Then listen again and read. ثم استمع مجددا واقرأ. 1. أولا Mr. Haddy gets up at 6:30. Mr. Hadi gets up at 6:30. السيد هادي يستيقظ عند 6:30. 6:30. هنا كتابة وهنا رقما. 2. ثانيا He has breakfast at 7 o'clock. He has breakfast at 7 o'clock. إنه يتناول إفطاره عند 7. 7 o'clock. 3. ثالثا He leaves the house at 7:30. إنه يغادر المنزل عند 7:30. leaves هو الفعل هنا. has هو الفعل في النقطة الثانية. gets up هو الفعل في النقطة الأولى. والآن نعود إلى النقطة الرابعة. First, he opens the zoo at 8 o'clock.
First, he opens the zoo at 8 o'clock. أولا هو يفتح حديقة الحيوانات عند الساعة 8. الفعل هنا هو opens، وضعنا خط تحت opens. خامسا Then he cleans the cages at 10:30. Then he cleans the cages at 10:30. ثم ينظف الأقفاص عند 10:30. 10:30 الفعل هو cleans، وضعنا خط تحت cleans ينظف. 6. سادسا After that, he feeds the animals at 11:15. بعد ذلك هو يطعم الحيوانات عند 11:15. الفعل هو feeds 7. يطعم. He سابعا closes the zoo at 5:15. هو يغلق حديقة الحيوان عند 5:15. الفعل 8. closes. فعل closes. Finally, he gets home at 5:45. وأخيرا finally he gets home يعود إلى المنزل at 5:45 عند 5:45. هنا وضعنا خط تحت الأفعال كما طلب منا. الفعل gets up، has، leaves، opens، cleans، feeds، closes، gets. والآن لنأتي إلى الصفحة التي تليها لنعرف سبب وضعنا خط تحت هذه الأفعال. Talk about Mr. Hadi's day. تحدث عن يوم مستر هادي. He gets up at 6:30. إنه يستيقظ عند 6:30. And he has breakfast at 7 o'clock. ويتناول إفطاره في 7. Then he leaves home at 7:30. ثم يغادر المنزل عند 7:30. He opens the zoo at 8 o'clock. وهو يفتتح حديقة الحيوان في 8 تماما. Let's check. عندما نجد هذا النص let's check ليتحقق. هنا عبارة عن قاعدة. هنا نجد الضمائر I, you, we, they. هذه الضمائر يأتي بعدها الفعل بدون أي إضافة. مثلا الفعل get up عندما تأتي بعد هذه الضمائر لا نضع لها أي إضافة. I get up at 7 o'clock. You get up at 7 o'clock. We get up at 7 o'clock. They get up at 7 o'clock. فإذا أردنا وضع جملة أخرى مثلا I breakfast at 7 o'clock. هنا نحتاج إلى فعل، والفعل هو بالعربي أتناول، وأتناول بالإنجليزية هو have. فhave يأتي كفعل رئيسي بمعنى أتناول، ويأتي كفعل مساعد أيضا، وهذا حسب معنى الجملة نستطيع أن نميز. هنا I have breakfast at 7 o'clock. have بقيت كما هي لم تتغير. لماذا؟ لأن الضمير قبلها I. هنا نتحدث عن الزمن المضارع البسيط. أما الضمائر he, she, it هي وهو و it للإشارة إلى الشيء، مثلا كرسي، منضدة، مدرسة it. هذه الضمائر يجب وضع s إلى الفعل الذي يليها. he gets up لا يمكن أن نقول he get up، هذا بالقاعدة خطأ، فيجب أن نضع s الشخص الثالث فيصبح gets up. وهذا يعني أن أي فعل يأتي بعد هذه الضمائر الثلاث he, she, it يجب إضافة s الشخص الثالث إذا كنا نتحدث عن زمن المضارع البسيط. انتبهوا لهذه القاعدة، إذا كنا نتحدث عن زمن المضارع البسيط وليس زمنا آخر. والآن Unit 2 Lesson 3 الفصل الثاني الدرس الثالث. Things we do every day أشياء نقوم بها كل يوم. Write the correct verbs under the picture.
اكتب الفعل الصحيح أسفل الصور. هنا مجموعة من الأفعال ومجموعة من الصور. الأفعال هي clean تنظيف، wash clothes غسل الملابس، cook طبخ، watch TV مشاهدة التلفاز، help my children مساعدة أطفالي، see friends مقابلة أو رؤية أصدقاء، go shopping الذهاب للتسوق. Number 1 هنا نرى سيدة تطبخ فالفعل المناسب هو cook. 2 ثانيا هنا نرى سيدة تشاهد التلفاز فالتيفي. 3 ثالثا نرى امرأة تساعد أطفالها فيكون الفعل المناسب help my children. هنا نرى سيدة تنظف فالفعل المناسب هو clean. هنا تغسل ملابس الفعل يكون wash clothes. هنا ترى أصدقاء فالفعل see friends. هنا بجانب محل وتحمل أكياس تسوق فيكون الإجابة الصحيحة go shopping. Listen and check your answer. استمع وتأكد من إجاباتك. لنستمع معا إلى مقطع Track صوتي. 21, Unit 2, Lesson 3. Listen and check your answers. 1. Cook. cook. 2. Watch TV. watch TV مشاهدة التلفاز. 3. Help my children. مساعد أطفالي. 4. Clean. أنظف. 5. Wash clothes. أغسل الملابس. 6. See friends. أرى أصدقائي. أصدقاء friends. 7. Go shopping. فإذا كل إجاباتنا صحيحة. Ask and answer about the picture. هذا أيضا تمرين للسؤال عن الصور وماذا نفعل بها. الصفحة التي تليها Listen and write the days of the week. استمع واكتب أيام الأسبوع. لنستمع معا. Track 22. Unit 2, Lesson 3. Listen and write the days of the week. استمع واكتب أيام الأسبوع. On Monday, she always goes shopping. On Monday, she always goes shopping. هنا نرى سيدة في مركز التسوق. هنا نضع Monday. On Tuesday, she sees her friends. On Tuesday, she sees her friends. في يوم الثلاثاء تقابل أصدقائها. هذه الصورة Tuesday. Then on Wednesday, she washes clothes. وفي يوم الأربعاء تغسل الملابس. On Thursday, she cleans the house. يوم الخميس تنظف المنزل. She helps her children with their homework. تساعد أطفالها بالواجب المنزلي. On Saturday, she always cooks lots of things. يوم السبت تطبخ الكثير من الأشياء عادة. Then on Sunday, she has a rest and she watches TV. ويوم الأحد ترتاح وتشاهد التلفاز. والآن إلى المقطع الصوتي 23. Listen and read the questions. استمع وأقرأ الأسئلة. Match them to the answers. وصلهم مع الأجوبة. لنستمع معا. Track 23. Unit 2, Lesson 3. Listen and read the questions. Match them to the answers. والآن نبدأ. أولا Does she cook on Sunday? Does she cook on Sunday? هل
تطبخ هي يوم الأحد؟ No, she doesn't. كلا، لا تفعل. No، كلا. she نفس الفاعل نضعه. doesn't لأن السؤال بدز فنعيد إضافته هنا مجددا ونضع النفي لأننا أجبنا ب no كلا. No she doesn't. ثانية. When does she wash clothes? متى تغسل الملابس؟ On Wednesday. On Wednesday يوم الأربعاء. 3. أربعاء. What does she do on Tuesday? ماذا تفعل يوم الثلاثاء؟ She sees her friends. إنها ترى أصدقائها. طبعا هذا السؤال. 4. رابعا. Does she clean the house on Thursday? هل تنظف المنزل يوم الخميس؟ Yes, she does. نعم تفعل ذلك. Yes she does. هذه هي الإجابات. وإلى هنا ننتهي هذا الدرس. انتظرونا في تكملة الدرس قريبا إن شاء الله. شكرا لمتابعتكم.